ويلي ويلي نلفجل اكلي وشربي نلفجل يا ويلي. شبكم والله ابني صوته حلو، شو خزيت العين شلبي وظريف، خليه يغني شوف اياه. لك إذا بلش بالفجلة ما بنعرف بشو بيختم. بديع اطلع لي بالدلعون، اطلع بقى. على دلعون وعلى دلعون. ايوه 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 راحوا الحبايب ما ودعونا. شف الراكب على بسكلاتي وقف لحكي لك قصة حياتي. أوف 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 ويلي والله أيام ذيك المظن مظن ما ظن يعود بعد يا بعد شيبي. ايه. خرز خرز شناتي. شفيق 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 الله شفيق شفيق. صار وقت التنفس. شو تنفس؟ جبت لك القهوة. ايه صحي صحي. صباح الخير. صباح النور. عملتيها بحليب مثل ما قلت لك؟ ضروري بحليب؟ انا هيك جاي على بالي، بالحبس اشتهيت القهوة بحليب، قلت لحالي بدي خلي غاده بس اطلع تسوي لي اياها بحليب. ايه ما عندنا حليب. نطيني على الدكان جيبي حليب وتعي. ما معنا مصاري، كل المصاري اللي معنا حطيناهم حق للمحامي وحق حفلة امبارح. ماشي. شو بدك تساوي؟ راح اسقيكي قهوة بحب حب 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 حليب حب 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 حب. شفيق اجوا اشلحي رجلك امان، يلا الحقيني لا تعمل صوت. يلا عش عش ولا كلمة، لا تعمل صوت. لا بشوفك يا شفيق. ما حدا شافني، طلعت هيك وهيك ما في الدومري. ما تعلمت من اول مرة؟ لا بس اساسا هي المعزايه انا في تار بيني وبينها، لانه انحبست مشانها وما حصلت ولا نقطة، هلا بدي نشفها تنشيف شحطت. على مهلك عليها خلص. شفيق ما عم يطلع شي لتكون تيس. تيس؟ انا التيس، تعي هديها لحتى انا احلبها. قومي امسكي. ايوه هديها منيح. منيح بديع. بس عم تزورني. مزبوط ما عم يطلع شيء. يا شباب ما حدا يفتح، احنا مالنا هون. لنكون صاحب المعزاية؟ اكيد صاحب المعزاية. لك ايه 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 الاطرش سمع واللي بيسمع انطرش. نعم ونعامة. وليه سيدي ابو نجيب؟ سيدك ابو نجيب بشحمه ولحمه. يا سلام، وعاملين عزايم وعم تاكلوا شحم ولحم. ها اقنعوني هالمرة انكم سرقتوا المعزاية مشان الرز بحليب كمان. لا سيدي ابو نجيب، هالمرة مشان قهوة بحليب، والحكرة بكرة رسيت على اخوك بديع، اسحبه. شي قدامي ولا بديع، هالمرة ما رح طالعك لحتى تصير على الشكليطة. شقليطة؟ شقليطة؟ شي قدامي انت والجرم المشهود اللي بايدك، خلصني. يا سارقين المعازي. خاطرك مورا. لا هالمرة أكيد رح نقبل بالمقصة دار نزلوها للشارع.